ازيكم يا بنات؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. احنا بقى ايه، داخلين على عيد الكبير، عيد الاضحى. كل سنه وانتم طيبين ويعود عليكم بالخير يا رب انتوا واسرتكم. النهارده بقى ايه، قلت اشيل السجاد كده وابرمه واكنس كده ايه كنس سريع، واشوف بقى ايه هبتدي ارتب ازاي لايه للتنظيف. هنا انا ببرم السجاد، برمته يعني كده ايه وشيلته على جنب وكنست الشقه عشان اشوف ايه اللي بعد كده. هنا انا ببرم السجاد بتاع الصالة. وجبت بقى بقية السجاد كده في الصالة كده، بقيت ابرمه كويس برضو ايه اشيله بالمرة. وهنا السجاد في غرفة البنات برضو برمته وشيلته. كله كده ايه بقيت ابرمه واشيله. وهنا ديت سجادة الطرقة. بعدين دخلت على المطبخ برمت بقى كله كده. نبتدي ايه بنشوف يعني بنشيل الاول كده ونكنس كنس سريع كده نظافة، وبعدين ايه نشوف بقى ورانا ايه تاني. وده بقى الشيف بقى، عتب كده بيبقى في المطبخ. هنا بقى انا دخلت على اوضه البنات كده بكنسها، دي اكتر اوضه بيكون فيها هلك وقصايص بقى وورق وحاجات ولعب، فبيبقى دي اكتر اوضه يعني ايه فيها الشغل كله، بس انا ايدي فيها على طول يعني. وهنا بقى شلت التربو كده على جنب، ده هم حاطين فيه لعبهم كده وحاجتهم، وكله بقى بقيت اطلع كده على بره. وهنا بقى دخلت على الانتريه كده، بقيت اشيله واكنس تحتيه. انا عندي كمية تراب بتتكون كأني ما يعني لو بعد اسبوع كده هشيل تاني بلاقي تراب تاني. واوحش حاجة التراب الناعم ده اللي بيجي من بره كده، بيبقى ناعم كده فوق طبقة السيراميك، بتبقى وحشة قوي. يعني التراب اللي هو الكتير نقول فيه مثلا وساخة كتير وكده، يمكن ده مبلوع عن التراب الناعم اللي بيبقى في السيراميك كده على الوش. ده لازم على طول ايدك فيه بتكنسي وتلمعي كده دايما. فانا على طول بيبقى ايدي في الحاجة بسبب التراب الصغير ده، ما بحسش بارتياح كده يعني لما اكنس واروح مرجعة تاني السجاد. اكنس كده والمع يعني مطرح التراب وارجع السجاد. هنا بقى انا زقيت الكنبة، طبعا بنوتي هي اللي بتساعدني طبعا، وكله كده يشجعها يعني. هي بتكنس وبزق معاها الكنبة يعني مش سايباها، انا بس مخليها كده ايه انها بتتحرك وانا اصورها يعني، عشان ما حدش يقول لي هي لابسه جاكيت على البيجامه، هي لابسه جاكيت عشان مداريه ايديها، مجرد بس انها مداريه ايديها يعني. هنا بقى انا رجعت الكنبه تاني، بعدين دخلنا على الجنب التاني كده برضو بنشيل الكرسي بتاعه كده وبنكنس تحتيه. وهنا برضو الصب ده بنشيله برضو وهنكنس تحتيه. كل حاجة كده يعني يبقى فاضلة على التلميع فقط يعني. بس انا دي البداية يعني بايه بطلعه كده ونفضته في البلكونة، برمته ونفضته كده وخلاص شيلته على جنب، عشان ابتدي اشوف ايه بقى اللي عايز يتلمع في الجزامة، في الانتريه عايز يتظبط شوية، عايز يتمسح. برضه هبقى انزل لكم ازاي يعني تعملي الانتريه بتاعك تنضفيه كويس وتخلي ريحته حلوة دايما. هوريكم كل ده كده اهو ان شاء الله، الروتينات جاية كتير يعني. هنا برضو زقنا الكنبة كده عشان نشيل التراب الناعم ده دايما بيتكون. كله كده لو شايفين الهبو بتاع التراب ده
ده اوحش حاجة كده بتجيني من البلكونة على طول يعني لو انا فوتت يوم اليوم التاني الاقي فوق السيراميك كده في تراب، لان على طول احنا مفتحين، فالتراب الناعم ده بيبقى مشكلة. حتى لو انا فرش السجاد يعني بكنس كده فوق السجاد، وببتدي ان انا الحروف اللي هي العريانة دي تحت الكنب وكده وحوالين الحاجة ببتدي ان انا المعها، ما بسيبهاش كده، بتني السجادة كده من الطرف وبروح ايه ملمعة التلميع ومرجعة الحاجة تاني. كده بقى انا كنست الصالة، ده الجزء الاولاني. تبتدي كده شيلي كده السجاد وهتشوفي واحدة واحدة كده تبقى حاجتك منظمة، ان انت تشوفي وراكي ايه تاني يتعمل في الشقة، عشان نشوفوا بقى ايه اللي هيتغسل وايه اللي عندي تكثيف الشغل. هنا عيالي رجعوا الترابيزة تاني بتاعت الانتريه. بعدين دخلت على الجزء التاني بقى للركنة. بصراحة الركنة دي جبتها يعني خدت مقلب فيها، يعني انا اشتريتها من على النت كده، فكان مقلب يعني، لا اللون اللي انا عايزاه جه ولا هي تستحمل اي حاجة يعني، بس سايباها ايه تاخد وقتها كده مع العيال، وبعدين ايه تتوكل على الله كده ايه نبقى نغير. قلت تقضي غرض كده وخلاص ونبقى نغير. هنا بقى بنكنس كده برضو تحت الركنة. نرجع تاني بقى الركنة كده، هي خفيفة يعني مجرد ما بتتشال كده مش تقيلة نهائي. كده كنسنا تحت الجزء ده، بعدين بنشيل ده بقى ونكنس تحتيه. ده الجزء ده بيبقى فيه تراب شوية عشان الجزامة وجنب باب الشقة كمان، بس انا ما بخليش حاجة يعني على طول ايدي في الحاجة، ما بحسش بارتياح كده يعني. حتى الواحد تعبان غير ما بيعمل كده ويقوم وينشط بتحسي ان انتي مرتاحة نفسيا كده يعني احنا بنكنس تحت عتبة الشقة. هنا بقى الجزامة بتاعتي بقى ابتدي ايه اكنس برضو تحتيها. هبقى برضو انزل لكم فيديو ازاي تنضفي الجزامة بتاعتك وتخلي ريحتها دايما جميلة، ومش عشان هي جزامة يعني ما نسألوش فيها ولا نعطرها ولا حاجة، لا دي مهمة جدا في الشقة.